حياتي كاملة وانا كنتسنى نقول هاد الجملة هادي. اسمع اسمع. وامي وابا، واخيرا ربي معاكم تزوروا. واخيرا قدرت نحقق الحلم ديال والديا ونصيفطهم العمرة ان شاء الله، يزوروا هذا المقام هذا. يا ربي تقبل منا يا ربي. وكانت هذه اخر 100 درهم صورتها باش نكمل فلوس العمره. راه ما يمكنش شحال انا فرحانه، وحق الله عرفتي شحال تعذبت باش نحقق هذا الهدف هذا. كان حلم بالنسبة لي وحققته اليوم. انا فرحانة بزاف، ما نقدرش نشرح لكم شحال. يا ربي تكتبها لوالديكم حتى نتوما. كملوا الفيديو حتى الاخر، يلا معنا. ودابا يلا جيت باش نقاد لهم ال passeport ديالهم، ندفعهم لهم في les sites. هو السيد تيقادهم ليا ان شاء الله. قديت لهم الوريقات هما ديال اللي غندفع ديال ال passeport. صراحة راه ما بقاش الوقت هو ديال الهويه، ما بقاش ليا الوقت بزاف، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله. كلشي غادي يدوز في امان الله وحفظه، وربي غادي يسهل في هذا الشيء هادي ان شاء الله. ضروري ضروري، ما يمكنش. انا راه فيا الخلعة دابا، ولكن ماشي مشكل. دابا خصني نقنعهم، اليوم السبت خصني نقنعهم باش يمشيو يتصوروا التصاور ديال ال passeport. المهم انا درت لهم ديك الدخلة ديال القرعة ديال الميريكان. دابا انا قاد passeport ونقادوه كاملين زعما مجموعين. دابا خصني نديهم يمشيو يتصوروا، خاصني غير تصور صافي. غنديهم يمشيو يتصوروا، يمشيو يبصموا داكشي، ونشوفوا هاد اللعيبة كيفاش غادي تدوز ان شاء الله. المهم دعاو معايا، تحياتي. واخيرا جاو معايا عند المصور. عرفتي شحال تعذبت، ولكن الحمد لله طرقت هذا المسمار. شوفوا دابا حاجة اخرى. ودابا نمشيو نشريو كاع الحوايج اللي غيخصوهم ان شاء الله. يلا هو معنا. ودابا جيت لإنزكان نتقدى لهم كلشي، عرك ليا الحويجات عاوتاني. وها هو الاحرام ديال بابا، يلا جيت نشري هنايا مع الصمطه. هاد الصمطه كتنقص وكتزاد. انا فرحانة بزاف. المهم ها هو غنتقداو دابا. ها هو كيداير. دابا جيت نشوف احسن جلابه يقدر يسافر بها الوالد ديالي. شفت هذه اللي بهذا اللون اللي عجبتني بزاف، وكاينه واحدة في واحد اللون اخر حتى هي، ولكن اللون ديالها ما عجبنيش بزاف. ما عرفتش الاراء ديالكم كيفاش غتكون، ولكن انا عجبني اللون الاولاني. وخديت لي هاد جوج السريولات هادو اللي غيجيو لي مثلا مع ديك الجلابه، ولا يقدر يبدلوهم مع شي جلابه اخرى. ديت لي واحد في الباج وواحد في الابيض، ان شاء الله يتمنى نعجبوه. وهذا ديال الوالد وهذه ديال الوالدة. وخديت لي هاد السبرديله médicale باش يقدر يمشي بها حتى هي. تيشيرتات اللي غادي يقدر يحتاج حتى هما. وعرفتوا شحال ديال المعاناة باش نقدر نعرف شحال كيلبس في السبرديله وفي les t-shirts ديالو هو والوالدة. واحد جوج البسي على الله زهره انت يا. وجيت ناخذ البوديات ديال الوالدة ديالي، حتى هي كتحتاجهم بزاف. وعاوتاني حتى هي خديت ليها سبرديلات médicales. انا تلفت عرفتي تقبت هذوك السبرديلات بيديا باش نشوف شكون اللي رطب فيهم. وهادو كاسكيطات بطبيعة الحال غيحتاجوهم بزاف تما على ود الشميشه. ايوا هادشي اللي عطا الله. والثمن هادو شريتهم اللي يحتاجوهم ما تعرف. هذا ديال الوالد، هذه ديال الوالدة. والميزان كلشي على الميزان، كلشي على هذا. وهنا جينا كنشوفوا الباليزات les tailles ديالهم اللي كاينين. لقينا هاد الباليزات يلاه خرجوا مؤخرا وتقديتهم وشفتهم كيفاش دايرين. وهنايا ساليت تقريبا كاع الحوايج اللي قدرت نتقدى ليهم. باقي ليا شي حويجات اخرين قلالين غناخذهم ان شاء الله في سوق الحد، ولكن تقريبا سالينا كاع الحوايج اللي غادي يقدروا يديوهم. عمرنا الباليزه الكبيرة والباليزه الصغيرة، وسخر الله. انا فرحانة بزاف. التقضيه كاملة ديال الحوايج اللي غادي يحتاجوها هي. وشوفوا سبحان الله، النية كتكون نيتك زوينة ربي كيسهل عليك. مشيت عند واحد السيد شريت عنده البوديات ديال الوالدة، قال لي شحال كتلبس ماما؟ قلت ليه 39، هو عطاه ليا فابور الله يعطيه الخير. وقلت ليه عرفتي لا عاودت لك القصة، قلت ليه راه ما تيقنيش وحق الله. خديت ليه دابا دوك جوج الصبابط وعطاها مسكين هذا médical فابور الله يرحم ليه الوالدين. باش تعرفوا هادشي راه ميسر الحمد لله. حنا نعم سيدي، جينا التجاري، صيفطوا الفليسات ان شاء الله ديال العمره، ونمشيو نشدو دوك البطاقات اللي كتبت ليهم. الله يسخر الامور. وفي هاد اللحظة اللي كتشوفوا فيا، راه ما تخيلوش شحال ضربت ديال السوايع في هاد الشميشه باش نقدر نخرج شي جمل زوينين اللي غيقراهم والديا. انا مشيت كنسول ChatGPT اللي شطحني مزيان، قلت ليه: واش ربي ملي كيبغيك تجي العمرة واش كيختارك ما بين العباد ديالو؟ كتقال واحد الكلمة ديال اصطفاك الله. قال لي: لا، هاد الكلمة ردي بالك معاها، راه كتقال غير الانبياء، ما كتقالش في السياق ديال الكلام العادي. مشيت عاوتاني تنقلب على شي جملة مزيانه، واخيرا قدرت نخرج جملة زوينة يقراوها والديا. وهنا جيت l'agence باش نشد هذاك ال bon ديالي بعد ما خلصت واحد l'avance ديالهم. هذيك ال signature عاوتاني يا خويا وال cachet. والمهم هادو هما الكلمات اللي قدرت نكتب لوالديا، راه تاثرت بهم بزاف وحق الله. المهم كان داكشي جميل جدا. جيت دابا كنكمل اللمسات الاخيره، درنا ليهم داكشي في الجوايات ديالهم، ديال كل واحد، ديال الوالد وديال الوالده، باش يحلوهم ويقراوهم. ودرنا معاهم واحد la page فيها الكعبة باش تبان ليهم السياق ديال هذاك الكتبة كاملة اشنا هو. دابا غنشدو الرسالة ديال كل واحد فيهم، غنديروها في واحد la box. الرسالة ديال ماما غنديرها في box ديالها مع العباية اللي شريت ليها باش تمشي بها ان شاء الله بالبيض، والوالد ديالي غنحطو ليه ديالو مع الاحرام في واحد la box حتى هو، ونعطيهم ليهم. ناري على مفاجاه. وهكا طلعوا les box ما شاء الله شحال زوينين. حبيت هادشي وحق الله العظيم، طلع داكشي جميل جدا. انا براسي ما كرهتش نحلو في بلاصتو. والمهم ودابا راني كنشارك معكم اخر لحظات، راني عارضه عليهم الغدا وفيا واحد الخلعة وواحد الفرحه. يا ربي دوز هادشي مزيان. يلا معنا. وكانت هذه هي ال réaction ديال والديا. تهلاو في والديكم بزاف الا باقيين في الحياه، عطيوهم كاع داكشي اللي عندكم، حقوا ليهم كاع الاحلام ديالهم، كاع داكشي اللي ما قدروش يوصلوا ليه حقوا ليهم. ما تنساش بلا والديك هما احسن حاجة عطا لك الله في الدنيا، تهلا فيهم بزاف ورا بيهم باش ربي كيعطينا الرزق وكيسهل علينا، وحنا ربي مازال غادي يعطينا في الدنيا بزاف، ولا ما عطاناش هنا غادي يعطينا في الاخرة. وتحياتي.